السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل المفروكة بطريقة سهلة وواضحة ومبسطة، وأهم شي بطعم كتير طيب. بس أهم نقطة بدنا نعرفها إنه المفروكة اللي بنشتريها جاهزة بتكون معمولة بالفرك. نحن اللي بدنا نعملها هلأ هي بديل سهل لينعمل بالبيت، وخاصة للمغتربين، بالسميد الناعم. بس الطعم رائع، القوام بيختلف شوي، بس أهم شي إنه عنا طعم مفروكة كتير طيب وكتير رائع. نبدأ بوضع كوب من السكر على النار من نار هادية لمتوسطة حتى يتكرمل عنا. بدنا السكر يتكرمل بشكل كامل. منوزع الحرارة، في حال من الأطراف بلش يدوب ومن الوسط اسا مدب منحرك شوي. إذا ما حسينا في داعي إن نحرك ما نحرك كتير، بس منحرك وقت نحس إنه في ناحية عم تدوب أسرع من ناحية تانية كرمال نوزع الحرارة. ما منضيف المي أبدا حتى يدوب عنا السكر بالكامل، ما يكون في أي شي بالسكر. بس يوصل لهيدا اللون ويدوبوا عنا أي تكتلات من السكر موجودين بصير فينا نزيد المي. ما منشد عليه أكتر كرمال ما يصير كتير غامق عنا. منضيف بهالمرحلة كوب مي سخنة بالتدريج. أهم شي إنه ما تشدوا عليه بالمرحلة اللي قبل حتى يتكرمل، خلي بس ياخد لون خفيف وحلو ومنضيف المي عليه. حيتشكل عنا قرص بالطنجرة، ما منحرك أبدا حتى يدوب القرص عنا بالكامل. منخلي النار هادية وهيك حتى يدوب عنا القرص بالكامل. ساعتها بصير جاهز للاستعمال. منطفي النار عليه ومنحطه على جنب. لتحضير خليط المفروكة بنبدأ بواحد كوب سميد ناعم، طحين فرخة اللي عم استعمله. منحطه على النار. بدنا نحمره شوي، يعني ما بدنا نعطيه كتير لون قوي، بس هيك شوي مجرد ياخد لون خفيف. ما نكتر لأنه بيصير بيعطي طعم مرورة. بس نكتر تحميره طعمه أبدا ما بيطلع طيب بالمفروكة، فبس شوي يدوب يعني. مهم هيك شوي ياخد شوية لون ومنضيف عليه الزبدة. بدنا نضيف عليهم 100 جرام زبدة. منحرك بهيدا الشكل حتى يتجانسوا السميد مع الزبدة. حتى نحصل على هيدا القوام الرملي. إذا كان القوام عندكم سائل فيعني مكترين زبدة، ما لازم يكون سائل لأن احنا بعدين حنضيف السكر المكرمل. لازم يكون بهيدا القوام، قوام رملي. بس يتجانسوا سوا منضيف السكر المكرمل اللي عملناه على جنب. وهون بس بيبقى علينا التحريك حتى نوصل للقوام المطلوب. ما نخليها كتير تشد على النار لأنه هي بعدين حتشد، بس بدها تبرد وتصير بحارات الغرفة. بس المهم نوصل لقوام ما يكون عنا سائل كتير. حوقف على هيدا القوام. أكتر من هيك بتصير كتير قاسية عندكم، بس بدها تبرد وتصير بحارات الغرفة. ما تخلوها أكتر من هيك على النار، بكفي هالقد. حتى اللي بيحبوا المفروكة كتير طرية فيهم يتركوها كمان وقت أقل، يعني على النظر بيبين. واخر شي بدنا نضيف عليهم ملعقة كبيرة مي زهر وملعقة كبيرة مي ورد ومنحرك. وهيك بتكون جاهزة للتقديم. دغري منصبها بصحون التقديم لأنه بتقصى بعدين عنا. أنا بحبها تكون طبقة سميكة كرمال هيك حطيتها بصحن واحد، بس هي بتعملكم كمية أكتر من هيك. أنا كتير بحب تكون المفروكة سميكة عندي والقشطة أقل من المفروكة. منحط القشطة حسب الرغبة. مثل ما شايفين لون المفروكة رائع وطعمها جدا جدا طيب، فعلا طعمها كتير طيب. فرق بالقوام عن اللي منجيبها جاهزة بهيدي الطريقة انه هيدي بتكون مكتلة على بعضها اكتر منها مفرفطة، بس الطعم رهيب. كتير منصحكم تجربوها. عم زينا هون باللوز المحمص والفستق الحلبي، وما بتكمل بلا زهر الليمون عليها، بيعطيها لون وطعم كتير طيبة. وانتو فيكن تزينوها حسب الرغبة. فيكن كمان الكاجو بتضيفوا اللي انتو بتحبوا عليها. وهيك بتكون خلصت وصفتنا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم ما تنسوا السبسكرايب، تضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. صحتين وهنا.